وشنو؟ شعرك من الحمام كيفاش رانا مشعطين. هذا هو le 8 mars. هاد المرأة اليوم لا لا. تعمري les ongles. استعمال الهاتف النقال في محطة الوقود. علاش؟ الانفجار. اسمع، الانفجار فوق الانفجار اللي رانا فيه، كش ما بقى انفجار. اليوم le 8 mars الناس كاع خارجه بالورد، زعما انا le 8 mars الاول يهضروا واش راح يدير لك. باي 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 باي، تي مهبوله ديريها. Coucou les filles، ان شاء الله تكونوا bien، bonne fête كامل، وان شاء الله تكونوا كامل بخير، وعيد سعيد لكل امراة جزائريه. Alors شوفوا كيفاش راني باش نتفرج، جيت من الحمام جبت directement شعري، وحبيت نوريكم صالون اللي درت عنده la couleur و les extensions. البنات اللي يعرفوا les bananiers يعرفوا هاد الزنيقه ويعرفوا ال repère تاع هاد الجامع اللي راهم يبنوا فيه. تلقاو هنا في هادو القواس تلقاو الصالون تاع انصاف. عندها onglerie، عندها pose تاع des poses تاع les extensions، les couleurs، كلش تاع l'étranger. راح نضرب طله داخل، تروحوا معايا. Alors كيما قلت لكم، الصالون تاع انصاف وريت لكم وين جا. تاني تلقى بزاف عندها عفايس شابين، عندها الكيراتين، عندها كل عفايس شابين، و en plus qualité بزاف شابه، ويتهلاو فيكم، ماشي يديروا برك بالوجوه. و bien sûr الناس اللي يجوا من عندي ويروحوا من عندي de ma part باسمي، bien sûr عندهم يتهلاو فيهم plus، و le prix تاعهم ماشي كيما الغاشي الاخرين. ما عليكم الا تجوا هنا les bananiers، هي سهله. نضرب بكم طله للصالون، راح نوري parce que كاين بزاف بنات نساء اللي راهم بالفوله، راهم غير رجلين يبانوا. هذه الهام، الهام تعرفوها صاحبتي، وهذه الشبيبة مولات الصالون انصاف، تعرف اي تسنى في ال brushing تاعها. انصاف اللي قلبها مليح وهي شبيبة وقلبها مفتوح لكامل الناس كامل تعرفوها. En plus قلت لهم تخدم des produits تاع الخارج وعفايس بزاف شابين، واللي يجوا باسمي تتهلاي فيهم خي تاعهم وحده. هيا bien. Alors كيما قلت لكم، انا درت كنت في الحمام درت brushing عندهم. شوفوا la couleur تاع، à chaque fois نغسلها تولي تزيد تبان. يا ويلي من حبه سكر على مربى احساسي.